كتلاحظ باللي فاش كتلعب مع الفرقة ديالك ولا مع صحابك، مرة المستوى ديالك كيطلع ومرة كيهبط، وكتبقى تقول باللي راه انا اللي ضعيف وانا راني ما مزيانش، حيت انا اصلا ما لعاب ما والو. ولكن نفسيا هادشي هذا كيعتمد عليك انت، ما بينك وما بين راسك وما بين الناس اللي دايرين بيك، هما اللي غيخليوك تكون مزيان ولا غادي يخليوك تدمر غير مع نفسك. كتلقى داك الصديق ديالك اللي واخا كتضيع كره كيشجعك، وواخا ما كتماركيش كيشجعك وما تيضحكش عليك. وفاش يحفزك automatiquement الجسم ديالك مع العقل ديالك تيستقبل داك المعلومات وتيخليك تزيد تصابر وتزيد دير مجهود، على العكس ديال تكون في احسن مستوى ديالك ولكن اللي دايرين بيك سلبيين. لهذا صديقي فكر في هذا، المجموعة اللي تتخليك تكون قوي والصديق اللي تيحفزك، هادو هما اللي قادين يخرجوا احسن حاجة فيك ويخليوك تكون.